تحية لكم مشاهدينا الكرام، ونرحب بحضراتكم في حلقة جديدة من قضايا تشريعية. قضية اليوم المطروحة على مائدة النقاش هي قضية الحوادث والكوارث التي تعرض لها الوطن في الأيام الأخيرة، سواء في حوادث القطارات أو انهيار بعض العقارات. هذه الحوادث التي تسببت في خسائر بشرية حزنا لها جميعا، وأيضا في خسائر مادية. والواقع هذه الخسائر سواء البشرية أو المادية قد يقول قائل أن الحكومة الحالية غير مسؤولة بالدرجة الأولى، لأن هذا ميراث طويل لعهود الفساد الإداري وعهود الفساد الحكومي السابق. ولكن قد يحمل البعض الحكومة الحالية المسؤولية لأنها لم تسرع، رغم أن البعض يرى أن الوقت لم يكن كافيا لها بمحاولة إيجاد الحلول العاجلة لهذه المشكلات. وإن كان المواطنون أيضا لابد أن يأخذوا نصيبا من هذا النقد، حيث إن المواطن المصري في هذه الآونة وفي هذه الفترة أيضا لديه بعض من التراخي، بعض من الفهلوة إذا جاز التعبير أو إذا وافق البعض على ذلك. بالطبع ليس كل المواطنين، بعض المواطنين، ومعظم النار يأتي من مستصغر الشرر أو من الشرر البسيط. بعض المواطنين يقومون بسلوكيات خاطئة تتسبب في هذه المآسي أو تساعد في انتشار هذه المآسي، سواء على الطرق أو في المرافق العامة، مرافق الدولة، أو حتى في الحياة الشخصية في العمارات الخاصة بسكن المواطنين أو خلافه. ترى كيف يمكن إيجاد الحلول لمنع تكرار هذه الكوارث أو هذه الحوادث المؤلمة والمؤسفة مستقبلا؟ ما هو دور المواطن وما دور الحكومة؟ وهل فعلا الحكومة لا يمكن أن تجد التمويل الكافي لعلاج هذه القضايا؟ حجة التمويل هذه هل هي فعلا مقنعة أم من الممكن استخدام شركات أجنبية أو شركات محلية أو مستثمرين محليين أو أجانب بعد دراسات قصيرة، لأن الوضع لا يحتمل، ومن ثم اقتسام الأرباح مع الحكومة من خلال تنفيذ هذه المشروعات وحماية الشعب وحماية ممتلكات الشعب. ويمكن أيضا هذا يضر عملات صعبة كثيرة إذا ما تم الاستعانة من هذه الخبرات الدولية وهذه الاستثمارات الأجنبية، وأيضا ستؤدي إلى فرص عمل وفيرة للشعب المصري في كل هذه المشروعات. هذه أفكار مطروحة، وما حدود المسؤولية الجنائية للمواطنين وللموظفين العموميين الذين قد يتسببوا في حدوث مثل هذه الكوارث أو هذه الحوادث المؤسفة مستقبلا؟ هذا هو الموضوع الأساس، هذه هي القضية الأساسية في حلقة اليوم. وشرفنا ضيفان كريمان، معنا الدكتور سعيد مدين أستاذ القانون الجنائي بكلية الحقوق جامعة القاهرة. برحب بحضرتك يا دكتور. أهلا وأهلا بالسادة المشاهدين. كما يشرفنا أيضا الأستاذ أشرف الشربيني، عضو أمانة التثقيف السياسي بحزب الحرية والعدالة. أهلا وسهلا. أهلا أستاذ أشرف. ونبدأ الحلقة بمتابعة هذا التقرير أولا، ثم عودة للضيفين. وأكد على التزامنا الواضح والراسخ بالمضي قدما في استكمال ما بدأناه نحو بناء مؤسسات الدولة وصولا إلى الحكم الرشيد ودولة القانون. أيام قليلة وتستقبل مصر العيد الثاني لثورة الحرية والكرامة، الثورة البيضاء التي عجز العالم عن وصفها، ثورة 25 من يناير. لكن شيئا لم يتغير، البلاد في نفق مظلم طال انتظار الخروج منه دون جدوى. سرادق عزاء من الصعيد إلى الإسكندرية بسبب الفساد المستشري في كل مفاصل وأركان الدولة. فبعد ساعات من كارثة قطار الموت الذي أودى بحياة 19 من جنود الأمن المركزي بجانب عشرات المصابين، استيقظت مصر على فاجعة جديدة أسفرت عن مصرع 25 شخصا وإصابة 12 آخرين إثر انهيار عقار من 8 طوابق في حي المعمورة البلد شرق الإسكندرية. وفجرت المناقشات التي دارت في مجلس الشورى حول حادث قطار البدرشين العديد من المفاجآت، حيث أكد النواب أن الحادث لم يأتي نتيجة انفصال آخر عربتين من قطار الجنود، ولكن نتيجة كسر المقصات الخاصة بآخر عجلتين، مما نتج عنه انحراف العربة الأخيرة خارج القضبان، محاملين الحكومة المسؤولية الكاملة عن الحدث. ويبقى الحال على ما هو عليه،
يخرج علينا الدكتور حاتم عبد اللطيف وزير النقل والمواصلات لكي يعلمنا أن قطاع النقل في مصر يحتاج لتوفير 170 مليون جنيه قيمة قطع غيار لإجراء الصيانة الدورية و300 مليون جنيه لصيانة الجرارات، وأن لدينا 3300 عربة سكة حديد 80% منها انقضى عمرها الافتراضي. ونستمع لتصريح آخر بعد اجتماع مجلس الوزراء من السيد طارق وفيق وزير الإسكان، ذكر فيه أن انهيار عقار الإسكندرية هو استمرار لمسلسل من الفساد يحدث في مصر منذ 50 عاما، مشيرا إلى أن الإسكندرية بها الآن 14,500 عقار مخالف أدخلت إليها المرافق دون ترخيص. والسؤال الذي يفرض نفسه هنا هو لماذا لا يطلعنا المسؤولون على هذه المعلومات إلا عند حدوث الكارثة؟ منذ أيام قليلة عاشت مصر واحدة من أبشع مجازر الإهمال والعشوائية عندما التهم قطار أسيوط أطفال معهد النور الأزهري عند مزلقان قرية المندرة بمركز منفلوط. ومن قبلها أصدرت الحكومة قرارا بمصادرة العقارات المخالفة لصالح الدولة، ونشدت الحكومة الجهات المختصة عدم توصيل المرافق والخدمات لهذه العقارات. لكن القائمين على وزارات الكهرباء والطاقة والبترول والشركة المصرية للاتصالات رفضوا تنفيذ القرار، معلنين ذلك بأن هذه العقارات تدر عليهم عائدا ماديا كبيرا. والسؤال هنا هو إذا كانت الحكومة لا تطبق القرارات التي أصدرتها ولا تعير لها اهتماما، فما الذي ننتظره سوى فساد مستشر في مفاصل الدولة يؤدي إلى قطار أسيوط والبدرشين من جديد، وفتح باب المخلفات والتلاعب الذي يؤدي إلى انهيار مئات العقارات لأن شيئا لم يتغير، وربما نرى العبار السلام 98 من جديد في المستقبل. مرحب بحضراتكم من جديد. بعد ما شفنا التقرير أبدأ مع ضيفي على الفور دكتور سعيد مدين. تفسير حضرتك لهذا التلاحق العجيب لعدد من الكوارث في القطارات وفي البنايات وخلافه وعلى الطرق وحوادث وخلافه، طبعا هذا بخلاف الحوادث الأمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. وبداية أنا بعزي كل أهالي الضحايا، أو بعزي مصر بأجمعها وبأكملها، فكلنا أهالي الضحايا. وإذا ما كانت الكوارث بتخلق فينا شروخ، فهي بتقربنا برضو لبعض، بتقربنا بمحبة بمودة بتعاون، بتقربنا بحاجات كتير قوي بيتميز بيها الشعب المصري، مش حاجات وحشة، لا احنا شعب قوي في المحن، بيبان أصلنا، بيبان الحضارة اللي امتدت إلى عمر التاريخ. أنا بس عايز أخذ هنا في الجزء ده، سامحني، تحية لأهالي البدرشين اللي تبرعوا ب500 لتر دم وأنقذوا ضحايا القطار بشهامة يعني طبيعية على المصريين. تحية لأهالي البدرشين ولجميع الشعب المصري. كل أبناء مصر بيبعتوا التحية دي، وأنا معهم ومعاليك وكل الناس. اتفضل. ولكن إذا ما قيل في هذا المشهد كلام، فهنحتاج في تدخل تشريعي لابد وأن يحدث من ناحية القانون، لأني أنا عندي القاعدة القانونية هي قاعدة بتنظم سلوك. السلوك ده سلوك قويم، سلوك عرفي، سلوك أخلاقي، أيا كانت السلوك، ولكن هي ملزمة في النهاية بجزاء سواء كان مادي أو جنائي بيوقع على الأفراد. الالتزام ده لابد وأن يكون هناك من الدلائل القاطعة على أننا انتهكت هذا الالتزام. إما نيجي نقيس كيفية معالجة هذه الأمور، المعالجة الحكومة تعلم جيدا أنها أخذت تركة مش متهالكة، لا انقضى عمرها الافتراضي من 30 سنة، من تاريخ حكمه، ولكن هو كان بيترقع فيها. وهذا الأمر وهذا العلم مفترض للحكومة ومفترض لكافة المواطنين بما فيهم أنا وحضرتك وكل المواطنين. إذا كان هذا العلم توافر، يبقى كان ينبغي أن يكون هناك بعد 7 حوادث حدثت في 6 أشهر، يعني بمعدل حادثة كل شهر مات فيها وأسيل فيها دم مواطن مسكين، ما تعرفش هو اتربى ازاي وجه ازاي واتعامل ازاي وايه لأهله وايه اللي كان هيجنوه. مصيبة للكل، ولا حد، ما فيش حد ينازع في هذا الأمر. طيب على هذا المعيار، وأنا كحكومة، ولسه الأستاذ علي دلوقتي بيبشرني، وإحنا حدودك كمذيع وأنا حدودي كراجل قانون، حدودنا إن ده العلم العادي، ما بال بقى الناس اللي هم متوليين أمر وشؤون البلاد. إذا كان مترو الأنفاق زي ما قلت تجنبته أو أسند لشركة فرنسية
والمشروع اتقام على وجه كامل وجميل وفك أزمة كبيرة قوي وكانت بتاخد نسبة من التحصيل. طب أنا ليه ما أسندش هذا القطاع بأكمله السكة الحديد؟ لأن السكة الحديد ده هو عمار البلاد. كان بيقول لك إذا ما كانش معانا كدولة فلوس أسنده لشركة أجنبية تعمله لي زي ما حضرتك قلت أهلي وطني، ودي ما فيش فيها جدال، ونقتسم الأرباح وما فيش فيها مشكلة ولا لها بالسيادة ولا لا. ده أنا بضمن ان انا احسن الخدمه للمواطن العادي. صحيح. فهو انا ايه الجدال في هذا الامر؟ صحيح. دي اولا. ثانيا فضل. ان انا يبقى بدل انا الكمبيوتر دخل عندي يبقى عندي برمجه، عندي قطارات متهالكه اتجنبها، عندي قطع غيار بيجي ميعادها، يبقى دي الحاجات دي كلها تبقى مثلا انا كنظام سيستم داخلي بالقدر الميسر ليا عشان ما نسندش الامور للاقتصاد والوضع الاقتصادي في مصر. لا، السيستم ده بيبقى موجود. العربه رقم 501 العربه دي غير صالحه ان هي تركب في قطار ده مؤقتا او فيها عطل 1 2 او اضيف ليها هذا الامر. يبقى انا لما باجي اسند اعتماد هذه العربه للخروج يبقى عندي الديتيل بتاع صحيح الموضوع كله كناحية فنية. طيب. علشان أنا بس عايز أنتقل للأستاذ أشرف الشربيني عشان أسمع تفسيره. وإن كان أنا سمعت وزير النقل والمواصلات بيقول لك المزلقانات بيكلفني المزلقان فوق من 1,000,000 جنيه. أنا ما أعرفش ليه. طب أعمل مزلقان، ما أعمل كوبري وأخلص. ما أنا ما أعرفش، أنا مش متخصص. ما أعمل كوبري، المزلقان بنعمله في الآخر برضه ما فيش فايدة، الناس بتعدي أو بتحدث حوادث عليه نتيجة أي خطأ. ما كنا نعمل كوبري أو نفق. وبالتالي المزلقانات كلها مزلقانات قصيرة، ما هيش كباري كبيرة ولا طويلة، مش محتاجة يعني تكاليف ضخمة. ونفق أرض كمان، ونفق أرض ما أعتقدش يعني 1,000,000 جنيه ده يعني يدوا المقاول عادي هو يعمل كوبري ما هيكلف 1,000,000 جنيه، مش محتاج 5 مليون ولا حاجه. اتفضل استاذ اشرف، اتفضل. يعني تعليقك ايه وتفسيرك ايه للظاهره دي؟ لا، هو لا شك انه ده جزء من ميراث زي ما حضراتكم قلتوا، ميراث كبير مش بس في قطاع النقل والطرق، المستشفيات، كل المرافق الخدميه التي تتعامل مع الإنسان المصري كإنسان محترم له كيان وله كرامة. كل هذه المرافق تقريبا في حالة تهالك شديد. لكن الأمر الآن بيحتم أن تكون هناك معالجة سريعة وتعالج المشكلة من جذورها. قد يكون الأمر بخبرات أجنبية أو بغيره. محتاجين نحن نقعد نسمع السيد وزير النقل، خاصة بعد ما تظهر التحقيقات إيه اللي حصل بالضبط في قطار البدرشين، ويقدم الحلول ويصارح الناس بحقيقة الموقف ويتحط جدول زمني لعلاج هذه الأمور. لكن لازم يكون في حسبنا إنه ما حدث ده جزء من ميراث كبير بيمثل جانب واحد بس. يعني قد يكون الجانب الأسهل في معالجة مشكلة القطارات هو ان احنا نجيب قطارات جديدة او نستعين بخبرات، لكن يظل الجانب المهم كذلك المنظومة الإدارية التي تدفع بهذا الدولاب، وده أمر مهم يحتاج إلى تدريب، يحتاج الجانب الآخر الجانب الثقافي. ثقافة الناس لابد أن تتغير، حتى توجهات الدولة لابد أن تتغير. من يعني يحرك المشهد الثقافي العام، الإعلام والمسموع والمقروء والمرئي، لابد أن يتجه في هذا الاتجاه. إلى اللحظة دي نحن نحتاج إلى اللحظة دي لم تقدم الحكومة لا مشروع ولا وزير دخل في الحكومة كان معاه مشروع لتطوير هذا الأمر، ولا في أي إيجابية. وكل شهر إنذار. هم يعني انا مش فاهم هل هنا في هو انا بس ما اقدرش، يعني انا ما اقدرش احمل الحكومه دي بالسرعه دي. مش بالسرعه، ده كل شهر حادثه. انا يتهيألي انه في لان دي مش اول حادثه. من ايام النظام السابق كان في حوادث كثيره جدا وكانت تقع، ويقولون ان هناك مشروع لتطوير السكه الحديد ولا يطور شيء. بعود الى الاستاذ اشرف مره اخرى. مش من الافضل، لانه انا عجبني كلمه للدكتور سعيد الحقيقه، قال احنا نتعامل مع الموقف باسلوب الترقيع. ايضا مسألة التعامل مع الموقف الان، هنطور المزلقان ده ونطور المزلقانات دي، والسكة الحديد اساسا بايظة، القضبان بايظة، والقطارات نجيب 13 قطار جديد، والعربات نجيب. طب ما نعمل تطوير شامل للسكة الحديد من خلال شركة اجنبية او خلافه. كيف تعلق؟ انا اعتقد انه داخل مصر من الخبرات التي تستطيع ان تقدم حلول حاسمة وناجعة وتعالج المشكلة من الجذور داخل مصر. أنا متخيل كده. اتفضل. وإذا عجزنا نلجأ للخبرات الخارجية. لكن أنا أعتقد إنه أساتذة الهندسة في الجامعات المصرية وحتى الخبراء داخل المهندسين أو خبراءنا يستطيعوا أن يقدموا حلول ناجعة. لكن المشكلة لا نريد أن نكرر أخطاء سابقة،
لا نريد أن نتعامل مع سياسة إطفاء الحرائق. الأمر يحتاج إلى معالجة من الجذور. صحيح. لمشكلة النقل، لمشكلة الثقافة، لمشكلة الناس. يعني جزء من مصر، حوادث الطرق في داخل مصر هي الأعلى معدل على مستوى العالم. جزء مش قليل من الحوادث التي تحدث نتيجة سلوك بعض الناس، نتيجة التجاوزات الموجودة عند بعض الناس. وجايز اللي حصل في قطار بولاق والتاكس مثال دال على هذا. سلوك الناس، الثقافة تحتاج إلى تتغير. الإعلام يحتاج إلى أن يغير خطابه بما يتناسب مع مرحلة جديدة جميعا نحلم بها. محتاجين نحكي للناس. والله الإعلام غلب يا أستاذ أشرف. حقيقة كل الناس عارفة حاجة. يعني هذا سائق التاكسي هذا أو خلافه هو كان يتصور أنه من الشطارة والفتاكة والفهلاوة أنه أشطر من الناس كلها. رحمة الله على الضحايا. على كل حال هناخد بس اتصال هاتف وأعود إليك يا دكتور. معانا الأستاذ هاني عمارة مساعد رئيس تحرير الأهرام المتخصص في شؤون النقل. مرحبا بك يا استاذ هاني. اهلا يا دكتور. ازيك يا دكتور؟ ازاي حضرتك يا استاذ هاني؟ هي ليك ولضيوفك. شكرا. الله يخليك. يعني كل ما تحدث كارثه في السكه الحديد حتى من ايام النظام السابق نقول خطه شامله ومبالغ طائله ولا يحدث شيء. انت متخصص في هذا المجال، كيف يمكن ايجاد حل حاسم للسكك الحديديه؟ يا دكتور لو تتذكر ايام حادث الصعيد. نعم. أنا كنت يعني أحد ضيوفك في هذا البرنامج. صحيح. وقلنا أن هذه الحادثة لن تكون الأخيرة. صحيح. لأن هي المسألة الحقيقة السكة الحديد ما هيش القضية مش في السكة الحديد، القضية قضية في سياسة الدولة نفسها. تفضل. الدولة مش عارفة إيه عايزة إيه من السكة الحديد. السكة الحديد علشان تبقى سكة حديد وتبقى وسيلة نقل آدمية وتحترم آدمية البشر عاوزالها على الأقل 50 مليار جنيه. رغم ان هي اساس فهل مين اللي هيقدر يوفر هذا المبلغ للسكة الحديد عالميا معروفة انها أأمن وسيلة وأسرع وسيلة وأغلى وسيلة نقل؟ صعب توفير المبلغ ده من مصر، بس طبعا دوليا مش صعب. لا يا سيدي، ما هي دي اختيارات الدولة. يعني إذا كنا عاوزين نعمل سكة حديد آمنة وعاوزين نعمل سكة حديد محترمة هي دي الخيارات، ان انا اوفر التمويل. الناس ما تعرفش ان الكيلو سكة حديد فقط بيتكلف 2 مليون جنيه. يعني عايز تقول ان العقبة هي التمويل؟ 100% التمويل. يأتي بعد ذلك عملية الإدارة، تأتي بعد ذلك عملية تدريب العاملين. نعم. لأن معروف أي خدمة في العالم هي بتعتمد على البشر. طب وأنا صعب عليا كدولة إن أنا أكلف من خلال المناقصة أو من خلال إجراءات قانونية بالطبع أكلف 3-4 شركات عالمية يعيدوا لي إنشاء خط سكة حديد أو شبكة سكة حديد جيدة، يعني نفخر بيها في مصر وتنقلنا نقلة حضارية تانية خالص، وتقتسم الحكومة الأرباح مع الشركات هذه؟ أنا من أيد هذا الطرح اللي حضرتك بتطرحه. تفضل. وللأمانة يعني صاحب هذا الطرح وهذا السبق هو الدكتور إبراهيم الدميري، وزير النقل الأسبق اللي تولى يعني هذه الحقيبة في سنة 2000. وهو كان فعلا بيطرح تشغيل قطار فائق السرعه، وقد ايه الناس اتريقت وقال لك اولوياتنا ايه. وطول ما احنا يعني بنقدم رجل ونأخر رجل في هذا المجال لن تتطور السكه الحديد. لابد من مبادرات خلاقه، لابد من ان الدوله تاخذ زمام المبادره حتى مع المبالغ اللي اعلن عنها وزير النقل والإجراءات التي أعلن عنها فيما يخص تطوير المزلقنات، وفيما يخص شراء قطارات جديدة، وفيما يخص تأهيل مركز الصيانة التابع للسكة الحديد. أنت ترى أن كل هذه إجراءات مسكنات ولن تفي بالمطلوب؟ هذه إجراءات مسكنات، لأن السكة الحديد أولا السكة الحديد فيه مشكلة خطيرة جدا، إن شريط السكة الحديد بيخترق كتل سكنية وتجمعات بشرية. فأنت هل هتقيم سور يعني يمتد من اسكندريه لاسوان على مسافه 1200 كيلو او 1300 كيلو؟ لا دي لها حل مكلف جدا. ده انا بستسمح حضرتك ولها حل برضه، حل قانوني. بستسمح. اهلا بيك وانا متابع مع حضرتك. الدكتور سعيد ماديان استاذ القانون. في القانون عندنا السائق وما تبعه من خدام يعني الكمساري وعامل كل اللي بيعمل في القطار لهم حق الضبطيه القضائيه. أنا لو عملت لعامل المزلقان اللي واقف حق الضبطية القضائية وعسكري مرور جنبه، من قدرته أي حد يعدي يرتكب ويقبض عليه ويوديه في التو واللحظة وتعمل له مخالفة أو تعمل له جنح أو أيا كان الوصف،
صدقني هنقدر نسيطر ولو بقدر قليل. احنا بنرقع بس. طيب وايه المشكله نتشارك المحليات ايضا في انشاء السور ده؟ يعني اذا كان السور ده حامي وهيبقى عندي انا مش عايز فلوس، انا على الافراد نفسهم يا دكتور. انا شخصيا لو عندي سكه حديد جيده انا مش هسكن في القاهره وهسكن في الشرقيه او في اي مكان بعيد، ما دام عندي سكه حديد ناجزه وتستطيع انها تجيبني العمل بسرعه، وفي الحاله دي هتخلي كثافه سكانيه كبيره جدا من اللي موجوده في المدن الرئيسيه. يا دكتور علي، هو القضيه لازم اعمل محور للنقل السريع، محور غير النحل اللي بيخترق الدلتا. نعم. لازم اعمل محور في منطقه غرب الدلتا، في منطقه الصحراويه موازي للصحراوي بيخترق تجمعات عمرانيه. السكه الحديد معروفه، حتى الانجليز لما عملوها علشان تكون جسر للتنميه في مصر. صحيح. يعني السكه الحديد هي اللي بتخلق تجمعات جديده وبتخلق اسواق وتجاره وكله. صحيح. فانا ليه الدلتا تجدست يعني انت شوف القطارات الصبح والموظفين ولا الطلاب رايحين على شيء مهين. فانا لازم انقل حركه العمران وحركه النقل. هي برضو اعداد القطارات قليله يا استاذ هاني، يعني المواعيد اصبحت قليله، هي نفس المواعيد بتاع سنه 48. يا دكتور علي ما هي عمليه القطارات قليله دي مساله حسابيه. ما هو انت علشان تحرك كل 10 دقائق قطر لها تكلفه اقتصاديه ولها والشبكه عندك ما تستحملش الحكايه دي كمان. فهي المساله مركبه، لكن صحيح. طول ما احنا بنلف في الدائره المفرغه دي لن نتطور. واكد لك تاني انها اذا ختاما لازم تطوير حاسم وشامل. طب ده هياخد وقت. عندنا مبادرات خلاقه. لا هياخد وقت، انا مش في وقت دلوقتي يا اساتذتنا. طيب انا بشكرك شكرا جزيلا استاذ هاني عماره، مساعد رئيس تحرير الاهرام المتخصص في شؤون النقل. دكتور سعيد كلمه مختصره عشان نشوف التقرير. انا مع حضرتك مع الحلول والجذريه، ولازم تتباد من على الارض كلها، لكن انا في وقت ترقيع، في وقت جازم. انا عايز اوقف بدل ما اصرف على كل مزلقان مليون واحد، لا انا اصرفه على التطوير وعلى ضمان للعربيات وامان اكتر للمواطن. اما المزلقان ده، وزي ما قلت لحضرتك، زي ما في حق ضبطيه قضائيه موجوده للسائق والكمساري يقبض على اي حد مخالف ويوديه لقسم الشرطه ويحرر محضر، يتعمل هذا الامر للمزلقان. اي عربيه هتيجي هتعدى تحاول تعدي يبقى ارتكبت جرم، والجرم ده هيتعين عرضه على النيابه وممكن يتعمل فيها حد. المهم ان احنا نحاول بقدر نوقف النزيف. صحيح. الى ان بقى يشاء الله وربنا يبعت لنا ملاك من السماء يغير. ما احنا كده لا، ما هو ما فيش ملاك هتنزل. لا يبقى خلاص. وبايدينا احنا، بادارتنا وبايدينا احنا غير كده، لان احنا لا انا عاوز اقول بس حاجه اشرف كلمتك قبل التحقيق. انا عاوز اقول انه مشاكلنا مش هيحلها غيرنا. صحيح. احنا ننتصر. انا اعتقد ان احنا الان امامنا فرصه ذهبيه، نعمل شركه مساهمه، لكن بقدر الله احنا بنتعامل مع كم هائل جدا من المشكلات. وانا عاوز اقول انه كم من المشكلات والكوارث التي لا يسلط عليها الضوء قد نكتشف انها اكثر بكثير مما يسلط عليها الضوء. احنا كنا نعيش الان، نحن اكتشفنا اننا امام مخلفات دوله. صحيح. نحن تقريبا في كل المرافق في كوارث ذوبان. كل المسؤول عن هذه الكوارث لاكثر من 30 سنه من ساسة، من إعلام كان يدلس على الناس ويداري عليه، من بعض رجال القانون أو بعض رجال القضاء الذين لم يأخذوا الطرق القانونية الحاسمة والجازمة التي تقدم كل المتسبب في هذه الحوادث إلى العدالة. أنا مش فاهم ما معنى إنه حتى الآن لم يقدم أحد من المسؤولين الكبار اللي خد 5 مليار أو 4 مليار لتطوير الكلام ده من 5 سنين أو من 8 سنين. فين الكلام ده؟ 8 مليار فين الكلام ده كله؟ يعني وما اعرفش المليارات دي. أنا النهارده الدكتور هشام أنديل لا زال يتعامل في حدود، الدكتور هشام أنديل لا زال يتعامل في حدود موازنة وضعت أيام المجلس العسكري. حدودها ضيقة؟ طبعا ضيقة، لكن الامر يحتاج الى احنا دلوقتي الى حلول عاجله. ايوه توقف هذا النزيف. بنبتعد عن موازنه الدوله يا استاذ اشرف. نعم. السكه الحديد فوق امكانيات موازنه الدوله، وبالتالي زي ما قال الاستاذ هاني عماره، وبالتالي لابد انه يدخل مستثمرون محليون او عرب او اجانب في هذا السؤال. دلوقتي احنا بنقول في 20 مليار رجعوا وفي 30 مليار رجعوا، مليار واحد منهم هيحل المشكله. مليار واحد هيخلي السكه الحديد في مصر زي الساعه بالظبط. يمكن مستني المليارات دي حاجات ثانيه. دايما هي المشكله في ايه بقى يا دكتور علي؟ انك لو شلت فلانكه واحده من الارض كلها دايبه، الارض كلها حصل لها هبوط. الخطه عايزه تجديد خطوط وانشاء خطوط من الاول وجديد خالص. طيب كل خايف يشيل حاجه هتظهر حاجات كتير قوي. طيب صحيح. احنا هنطلع لتقرير نشوف اراء المواطنين في الحوادث القطارات وانهيار العمارات ونرجع لضيوفنا في الاستوديو.
السبب في الموضوع ده كله هو اهمال من الساده المسؤولين. يعني في حادثه قطار اسيوط يعني اتشال وقيل وزير النقل وجي وزير تاني، ايه اللي حصل؟ يعني شالوا اشخاص، انما ما زالت الوضع زي ما هو. اخر حادثه بتاعت البدرشين دي بينت لنا حاجه مهمه. في فيديوهات كتير نشرت بينت ان الحادث ده متعمد، وان في شبهه جنائيه لان السلك ما كانش مقطوع بمقص، وان الواير اللي واصل بين القطارات مش مكسور مش مقطوع بمزع، لا ده مفكوك بايد فاعل. الاصلاح يبتدي من جذري من الطرق، لابد من سنن المروريه اولا، ثانيا القطارات لابد من تغيير جذري، لابد القطارات الحاليه لا تحت اي بند لا يمكن استعمالها للاستعمال الادمي. لو في امن وامان وفي احترام للمرور ما كانش تحصل حادثه ارض اللواء. يعني النهارده لو في حتى امين شرطه ولا عسكري ضرب يقف يقول للعربيه تاكسي ممنوع تقف او ممنوع تعدي لما القطر يعدي، كان من باب كان على الاقل ما حصلتش الحادثه. الاخ اللي ساب التاكسي وسابه في المزلقان وطلع يجري، ده ليه؟ ده الان في معلش في ثقافه للاسف ثقافه فاسده. البلد عموما بتعاني من سوء الاداره. احنا الاداره عندنا هنا سيئه جدا للغايه. للاسف الشديد ان احنا ما عندناش هنا حسن التخطيط. ارواحنا بقت خلاص كده بقت سهله، اي حد يدوس علينا وعلى دمنا وهدومنا مربينا والميتين مرميين في كل مكان، حرام. فانا بحمل المسؤوليه للنظام اللي فات والنظام اللي دلوقتي الجديد. إذا توقفنا عن هذه الصراعات والتفتنا لحال المواطن البسيط لمأمنه ولمأكله ولملبسه ولمسكنه، أظن كنا حققنا في السنتين الماضيين تقدم كثير، ولكن للأسف تركنا كل هذه المشاكل وتركنا مشاكل المواطن البسيط وتفرغنا للصراعات السياسية. ده تقصير واضح من المحافظين والمحليات ومن الوزير المباشر. مع الأسف احنا عايشين في دمار. مرحبا بحضراتكم من جديد. يمكن شفنا حد بيقول في آخر التقرير أو قبل آخر كده بيقول لك تقصير واضح من المحافظين والمحليات، خاصة مسألة العقارات وأيضا الطرق. يعني رغم أنه فيها عمل الطرق، إنما مسألة العقارات، يعني شوف أي مكان النهاردة تلاقي مواسير الصرف عمالة على العمارات تنزل مية، ومعظم العمارات في مصر كده ومش عارفين طريقة، الإدارة مش عارفة تلزم الملاك والسكان بطريقة يصونوا بها العمارات، يحافظوا على هذه الثروة المهولة من الثروة العقارية. تفضل. والآخر الأرواح بتزهق ونخسر خسائر كبيرة. دكتور علي، اللي حصل في اسكندرية العقار ده كان مال بزاوية بقت وصلت ل 45 لدرجة في كافتيريا تحت زاوية 45 يعني والناس ساكنة برضه، والناس ما عندهاش مكان تروح فيه. في ناس خلت وناس تانية ملهاش غير الشارع، هتروح فين؟ ولكن هنا بقى الدور الفاعل للحكومة، وهنا الناجز. في عندي مساكن إيواء، في عندي كانت المهندس المسؤول في المنطقة دي شاف الوضع ده كان يأمر بالقوة الجبرية، وزي أنا شفت هنا في العجوزة الشرطة كانت بتنزل الناس وبالقوة، بس كانت بتلاقي لها بديل، حتى لو البديل يسترهم. إنما أنا ما عنديش ولا أملك غير راتبي وشقة والعقار مات، أنتظر الموت ولا أروح أنام على الرصيف أنا وأولادي؟ ودي الجزئية اللي احنا بنتكلم فيها في تدخل الحكومة والنظرة المستقبلية للموظف. هل يتحمل الموظف هنا المسؤولية؟ قدر كبير جدا. يتحمل المسؤولية الجنائية عن إزهاق الأرواح والخسائر المالية؟ ليه ما أنا كمواطن أنا لا أملك إلا خياري أنام على الرصيف. على فكرة الموظف اللي موجود ده هو اللي كان موجود في النظام السابق، هو اللي لسه موجود، هو اللي مزروع. الحكومة هي اللي جديدة، الدولة العميقة لسه ما زالت موجودة. موظف لسه عايش، لازم نؤمن بيها. ولازم نؤمن إن في تدخلات أيضا من قوة خارجية، ولكن مش هنسب ليها وما سيبش لنفسي ان كل واحد يسند هذا الامر يقول لك اصل في تدخل، اصل في انا مش هتاجر بارواح المواطنين. يبقى في نظرتين، ولازم الحكومة او الدولة ننظر ليها، وقبل الدولة والحكومة المواطن العادي. اذا كنا عايزين نبني مصر فلن تبنيها الحكومة بمفردها، ولن تبنيها الرئاسة بمفردها، ولا الرئيس. ده رئيس واحد على كام 90 مليون، ولكن احنا جوانا احنا لابد وان يكون هناك. يعني انا لو انا مهندس
كمهندس وشفت العماره دي في الحي ودخلت على المحافظ قلت في كارثه هتحدث ولازم نوفر للناس دي المساكن وننقلهم. هتعمل لك حاجه المحافظه ولا اي شيء؟ خد بقى البلاغ ده. يبقى انا اعمل ايه بقى؟ يبقى انا اسند يبقى انا اسند المسؤوليه للمحافظ علشان اما اجي امثل امام النيابه العامه واتهم بقتل عمد يبقى انسبها هو للمحافظ، يبقى كل واحد يعرف حدود امره ايه. في هيئه اسمها هيئه التعاونيات البناء والاسكان، لها مشروعات في كل الجمهوريه. من ضمن المشروعات دي مشروع في مدينه المقطم، مواسير الصرف كل العمارات بتشر، بايظه المشروع من الاول. الناس غلبوا راحوا لهيئه التعاونيات عشرات المرات ده فيها وعلى فكره لهم فلوس عند التعاونيات لا ردت تدوم الفلوس يشتغلوا بيها ولا ردت تصلح المشروع الصرف اللي بيشر في كل العمارات، وبالتالي دور المحليات العمارات دي هتقع بكل التاكيد. دور الهيئات والمحليات والمحافظات في ذلك، والمحافظ لو رحت له لا بيحرك شمال ولا يمين. خلاص يبقى انا نقلت المسؤوليه. اتفضل يا استاذ اشرف. نعم اتفضل. انا عاوز اقول حقيقه يعني احنا قلنا احنا لازم نكون مستوعبين حجم المشكله. حجم المشكله كبير قوي. احنا حتى الان الدولة المصرية لا زالت الآن تستكمل حتى الآن مؤسساتها. احنا قعدنا أحضرنا من السنتين تقريبا سنة ونص، احنا لسه من 6 أشهر بس، من 6 أشهر بدأ يكون في رئيس، ولسه من شهر ولا استقرينا على دستور. لكن مجلس الشعب اللي احنا تفاخرنا به جميعا وكان المفروض ان هو يساهم في إدارة ماكينة الدولة نحو حلم كبير احنا كنا بنحلم به، هذا المجلس غدر به لسبب او لاخر، ولسه هنعيد الكرة من جديد. انا عاوز اقول ان احنا لازم نكون مستوعبين حجم المشكلة. حتى الان الدولة بمؤسساتها لم تعمل بكامل طاقتها. 1 2 وده الاهم، نظام مبارك ما كانش متمثل في شخص مبارك او في شخص 2000-3000 من هيئة المنتفعين اللي حواليه. نظام استطاع مبارك بنظامه وهيئاته والمنتفعين حواليه ان يوجدوا مزارع للفساد لا زالت تعمل حتى الان. يعني لا زال حتى الان تشبيه مزارع الفساد ده. يعني هذه المزارع لا زالت تنتج حتى الان، وكانت الى عهد قريب من شهر كانت تراهن على ان الفترة الانتقالية ستطول، قبضة الدولة ستضعف، هيبة القانون وهيبة القضاء ستضعف، سيظل الاحتكام طويلا للشارع من خلال الفوضى والمظاهرات اللي فيها بيتقتل القاتل والمقتول، مش عارفين مين بيقتل مين. كان هناك من يراهن على ذلك. كان في اجتماع امبارح استاذ اشرف، عشان الكلام ده احنا بنسمعه دايما، يعني لعل المشاهدين متفقين معاك فيما قلت. نعم. انما كان في اجتماع للمحافظين امبارح، تفتكر بدأوا ياخدوا اجراءات تجاه المحليات وشغل المحليات والمحافظين حفاظا على ارواح المواطنين والثروه العقاريه والقطارات ايضا وحوادث الطرق وخلافه؟ انا اولا لا استطيع ان احكم على النوايا، لكن ما استطيع ان احكم عليه هو اجراءات تتم على الارض. نعم. الاجتماع كان بالامس، لكن لا بد ان يكون في اعتبارنا جميعا انهم وحدهم لن يستطيعوا وحدهم ان يقودوا هذا البلد للخروج من هذا النفق المظلم اللي دخلت فيه بقى لها ماشيه فيه 30 سنه. الحكومه وحدها لن تستطيع، لابد من الحكومه، لابد من مؤسسات المجتمع المدني، لابد من الاعلام يغير ثقافه الناس، لابد من الوضع السياسي، لابد ان يتغير. نحن الآن انتهينا من المربع الأول، مربع الانتخابات، انتهى الأمر. ما معنى أن يكون هناك صراع حتى الآن في كل الدول المحتضنة عندما تكون هناك انتخابات؟ ما الذي يحدث في آخر انتخابات في أمريكا؟ روماني يتصارع مع أوباما، بمجرد أن قال الشعب الكلمة الأخيرة الحاسمة له اصطفى روماني خلف أوباما وانتهت المشكلة، وصار الجميع وحدة واحدة. نعم. خلف رئيس واحد نحو الخروج من هذه الحالة التي لكن هذه الحالة من الاضطراب السياسي الشديد هناك من ينفخ فيها، هناك من يزيدها اضطراما، هناك من يريد أن خدتنا بعيد قوي عن المشاكل الحقيقية بتاعت الناس. صحيح. طيب معانا الأستاذ دكتور رمضان بطيخ عضو مجلس الشورى. يا دكتور، فيما يبدو أن الأزمة السياسية اللي عصفت بالبلد سنتين خدت الحكومة وخدت مجلس الشورى عن مراقبة عمل الحكومة تجاه الخدمات المقدمة للمواطنين في المواصلات وفي السكة الحديد، ومسألة انهيار العقارات والأضرار اللاحقة بالعقارات نتيجة الأضرار المياه اللي احنا بنشوفها، مواسير المياه والصرف وخلافه. كيف تعلق على ذلك؟ والحقيقة أولا مساء الخير عليك وعلى ضيوفك وعلى حضرتك يا فندم. هو الحقيقة الإرث كبير. نعم. إرث الفساد وإرث الإهمال
والمسألة لا يعني ينظر إليها في الوقت الآني على ما يحدث من حوادث. هذه الحوادث وهذا الفساد ده عبارة عن نتائج لسنوات طويلة أكثر من 30 سنة، ليس فقط 30 سنة. نعم. ولكن للأسف الشديد ظهر وبصورة يعني قاتلة في هذه الأيام، يعني متلاحق الحقيقة، لدرجة أنه ينسب هذا كله للحكومة أو لرئاسة الدولة أو من الظلم تحملهم وحدها المسؤولية. هذا ظلم بين الحقيقة، هذا ظلم بين. ولكن من ناحية أخرى من المفروض أنه مقابل هذا الإهمال وهذا التطهر اللي على مدى الأعوام، النهاردة الحكومة لا بد وأن تأخذ موقفا إيجابيا أو أكثر فعالية مما يحدث الآن. أيوة، إيه المطلوب من الحكومة؟ الحكومة هي التي تدير البلاد الآن، ودائما نقول أن مشكلة مصر هي مشكلة إدارة، ولا يمكن أن تقف الحكومة مكتوفة الأيدي تجاه هذه أو هذا الإرث الثقيل اللي أشرت إليه سيادتك واللي هو معروف للجميع. تفضل. لا جدال ولا نقاش أن يقع على عاتق الحكومة دور بالغ الأهمية في هذه اللحظات الخطيرة تمر بها مصر، وبالتالي لا بد من تفعيل وسائل الرقابة الهامة على كافة مؤسسات الدولة. لا بد من تغليظ العقوبات على الإهمال المستشري في كل أركان الجهاز الإداري داخل الدولة. وبالتالي الحكومة النهاردة لا تكتفي فقط بالاجتماعات والندوات والتصريحات، لا، لابد وأن تنزل إلى أرض الواقع. نعم. لابد أن تواجه المشكلة على أرض الواقع. النهاردة أنا عندي حوالي 500 مزلقان مفتوح، من الممكن كل يوم تحصل فيه مصيبة، وبالتالي لابد من اتخاذ إجراء سريع. عندي أماكن أخرى مصابة بالإهمال الشديد منذ سنوات، لابد من اتخاذ إجراء سريع. وبالتالي يجب، بس من ناحية ثانية يجب أن نتكاتف جميعا مع هذه الحكومة، لا نقف مش هدم على طول، نقد هادم، لازم يكون حتى النقد بناء. وبالتالي يجب أن نتكاتف جميعا، نمد يدنا جميعا للحكومة للخروج من هذا المأزق. العملية خلت مش عملية قوانين ولا عملية مراسيم إطلاقا، العملية عملية سلوك، عملية تفاعل مع المجتمع. طب إيه المطلوب من المواطن يا دكتور علشان يبقى يعني مواتي ومساعد لعملية التحول الصعبة اللي بنعيشها كلنا دي؟ والله المواطن يبدأ بذاته، أن يكون فاعلا مع هذا المجتمع، لا أن يستمع إلى هذا وإلى ذاك ثم ينقاد دون فهم أو وعي. وإنما لا بد أن يدرك تماما أن المرحلة خطيرة، وحينما يتخذ موقفا أو تصرفا يكون على أسس علمية صحيحة وعلى فهم صحيح. لكن أن ننجر وراء هذا، وراء إعلام كذا، وراء صحف كذا، أو وراء أقوال وتعليلات لا بد من الفهم الجيد لحقيقة الواقع والموقف اللي احنا فيه. هذه مهمة جدا بالنسبة للمواطن. أنا بشكر سيادتك شكرا جزيلا أستاذ الدكتور رمضان بطيخ، عضو مجلس الشورى، أستاذ القانون الدستوري. ونشوف الصحافة قالت إيه عن قضية النهاردة، وأعود للضيفية داخل الاستوديو. جولة صحفية جديدة نبدأها من جريدة اليوم السابع، ونقرأ منها: قطاع السكك الحديد يعاني ضعفا في الإمكانيات والصيانة. صرح الدكتور حاتم عبد اللطيف وزير النقل والمواصلات أن قطاع السكك الحديد يعاني ضعفا في الإمكانيات، موضحا أن قطاع النقل في مصر يحتاج لتوفير 170 مليون جنيه قطع غيار لإجراء الصيانة الدورية، و300 مليون جنيه لصيانة الجرارات. وأضاف وزير النقل أن مصر لديها 3300 عربة سكة حديد، 80% من هذه العربات انقضى عمرها الافتراضي. ونطالع من صحيفة المصري اليوم: سرادق عزاء من الصعيد للإسكندرية، تعددت الضحايا والهم والإهمال واحد. فبعد ساعات من كارثة قطار الموت الذي أودى بحياة 25 من جنود الأمن المركزي بجانب عشرات المصابين، استيقظت مصر على فاجعة جديدة أسفرت عن مصرع 25 شخصا وإصابة 12 آخرين إثر انهيار عقار مكون من 8 طوابق في مدينة المعمورة شرق الإسكندرية. ونرصد من جريدة الجمهورية: الحكومة مسؤولة عن حادث القطار. شن مجلس الشورى هجوما شديدا على حكومة الدكتور هشام قنديل وحملها مسؤولية حادث القطار البدرشين، إذ انتقد النواب الحكومة لعدم الإسراع في إصلاح منظومة السكك الحديدية. وفي سياق ذي صلة،
نقلت صحيفة الشروق عن وزير الإسكان طارق وفيق قوله إن انهيار عقار الإسكندرية هو استمرار لمسلسل من الفساد يحدث في مصر منذ 50 عاما، وبعنوان 4 قتلى تحت قطار آخر بعد حادث البدرشين ودماء مصرية جديدة تنزف تحت أنقاض عقارين، كتبت صحيفة الخليج الإماراتية: تقدم ناشط سياسي ببلاغ إلى النائب العام ضد الرئيس محمد مرسي ورئيس الوزراء هشام قنديل محملا إياهما المسؤولية في حادث قطار البدرشين بالتزامن مع 3 كوارث جديدة أسفرت عن سقوط عشرات القتلى والجرحى في انهيار عقار سكني مخالف في الإسكندرية، وانهيار آخر من 3 طوابق في مدينة الدقهلية بوسط الدلتا، إضافة إلى حادث جديد لقطار اصطدم بسيارة تاكسي في الجيزة. من جهتها ركزت صحيفة الأهرام اهتمامها على تأكيد وزير النقل عقب اجتماع مجلس الوزراء أن قطاع السكك الحديدية في مصر عانى من الإهمال، وأن رئيس الجمهورية طلب خطة عاجلة وطويلة الأجل لتطوير السكك الحديدية، وسيتم دراسة بدائل لهيكلة القطاع مرة أخرى. ما زلنا مع حضراتكم في هذه الحلقة على الهواء، ومعنا الخبير الاقتصادي الدكتور سيد همام. دكتور، المنصفون يقولون أنه من الظلم تحميل النظام الحالي برئاسة الرئيس الدكتور محمد مرسي ورئاسة الحكومة الدكتور هشام قنديل والحكومة هذه الكوارث. دول ما لحقوش يفوقوا من المظاهرات والاعتصامات وخلافه، وبالتالي والحكومة تقول أنه الإصلاح رشدتها الفاتورة مكلفة للغاية، عايزة فلوس كتيرة. مقترحات حضرتك للخروج من هذا المأزق ايه؟ مساء الخير على ضيوفك. مساء النور على حضرتك. اولا بالنسبه لموضوع المزلقانات كلها، انا رايي ان يتعمل انفاق ما يتعملش حتى كباري، لان الحلول المؤقته في المزلقانات اللي هم هيعملوها دي برضه هتبوظ تاني، والناس برضه سلوكياتها للاسف يعني صحيح. الوزير قال لك القطع بتتسرق، السنسورز او الحساسات بتتسرق. لا، احنا نعمل انفاق تنفع المشاة وتنفع العربيات، وبالتالي ما يبقاش فيه تعطيل للقطارات على الاطلاق. الحاجه الثانيه ان احنا يعني ممكن نستفيد من الشركات الكبيره زي المقاولين العرب وغيرها، والاستعانه بالهيئه الهندسيه للقوات المسلحه في تنفيذ هذه الانفاق. في نقطه بقى انا عايز يعني الفت النظر ليها، ان المفروض ان القطارات دي جميع القطارات بيبقى في تأمين عليها من خلال شركات التأمين. فين دور شركات التأمين في التعويضات وإصلاح الحوادث ديت والحاجات دي كلها؟ يعني فده متهيألي. طب ده فيما يتعلق بالسكة الحديد، فيما يتعلق بالمساكن العشوائية وانهيار العقارات. المساكن العشوائية أنا بحمل الأحياء والمحليات كلها هي السبب الرئيسي في حدوث هذه الانهيارات، نتيجة عدم قيامها بواجبها على الوجه الأكمل في المتابعة من البداية من عشرات السنين حتى تاريخه. انصفت والله يا دكتور. طيب المشروعات الإصلاح دي محتاجة ميزانيات كبيرة يا دكتور، والحكومة مش هتقدر ميزانية سنوية لأي حكومة يعني علاج المشكلات دي أو إصلاح الخلل الموجود ده. كيف يمكن للحكومة أو للدولة التصرف؟ هو طبعا جميع التراخيص الجديدة بالنسبة للإمارات الجديدة لابد من التأكد من تنفيذها طبقا للشروط والمواصفات على الوجه الأكمل، وعدم السماح على الإطلاق بتعلية هذه المباني الجديدة أكثر من التراخيص، ويبقى في متابعة شبه يومية. ده لو في مهندس في الحي مر يوميا على الشوارع اللي موجودة في الحي، أنا متأكد إنه هيكتشف أول بأول أي خلافات عن التراخيص. الحي مش حي، الحي نايم ما بيشتغلش. لا، ما فيش حاجة اسمها ما بيشتغلش. أمال رئيس الجمهورية هو اللي هيشتغل لوحده؟ لابد تشتغل الأحياء طبعا، تصحصح كده وتشتغل. طبعا رئيس الحي لابد يكلف إدارة التراخيص بمتابعة جميع المباني والأراضي الفضاء كمان، عشان ما نفاجئش إن فجأة اتبنت عليها عمارات.
في غفلة من الزمان. صحيح. بشكر سيادتك شكرا جزيلا الدكتور سيد همام الخبير الاقتصادي. شكرا جزيلا. وعود الى الدكتور سعيد مدين. المسؤولية هنا في الحوادث تقع على مين؟ على المواطنين، وخاصة برضو انه في شق كبير من المواطنين كما تفضلتم جميعا، وهو في الاخر هو المواطن، هو سواء موظف في مرافق الدولة او في غير، او مواطن حر ما هوش في وظيفة عامة، هو مسؤول والسبب في هذه القضية، ويتحملها في النهاية نظام رئيس الدولة او يتحملها رئيس الحكومة، رغم انه السبب هو الموظف في النهاية الصغير اللي في النهاية. هو استكمالا لحديث انهيار العقارات، أنا بنبه على شيء ويمكن يكون لنا سبق في هذا البرنامج الجميل. اتفضل. إن احنا نبدي هذا الأمر. اتفضل. تم إنشاء عمارات في اسكندرية لوحدها أكثر من 300-400 وأبراج وصلت ل25 دور في وقت الثورة في هذه الأيام وبدون ترخيص. ودي مشكلتها يا دكتور علي مشكلة كبيرة قوي. ليه؟ لأن علشان أنا بقعد 3 سنين أجس التربة وأشوف هل التربة صلبة تشيل ال25 دور ولا لا، ولا في ترعة واتردمت قبل كده. يا دكتور سعيد، هي المشكلة في الترخيص، هي المشكلة في الختم. ما أنا شفت ممثل الحي في عمارة اسكندرية قال لك العمارة بدون ترخيص، ما في عشرات العمارات بترخيص، يبقى أعمل وبتقع برضه لأن ملهاش صيانة وملهاش نظام. بقى هنا النداء للسادة المحافظين يحصروا كل العقارات عن طريق المحليات اللي موجودة اللي تم إنشائها في فترة الثورة بدون ترخيص، وتروح لجان. ما هو انا عندي اللجان الهندسيه بتعمل، هتروح لجان لقت هذا العقار صالح وممكن ان هو يتقعد فيه ويتحمل مكان من مباني نقره، لقته غير ذلك تأمر، ويبقى كده اسمه اخلاء طرف من الوحده المحليه، واخلاء طرف من المحافظه، واخلاء طرف من الدوله ان هي قامت بدورها، والباقي على المواطن ان ارتضى. يبقى هو القانون هنا يعمل ايه يا دكتور؟ هنا بقى القانون التشريع لابد اللي ما يتزجرش بالضمير وبالدين يتزجر بالقانون. القانون لازم يتدخل وبصوره فاعله، لان هذه الجريمه ايه اللي بيحصل فيها؟ انا اول ما بينهار عقار كوكيل نيابه بيجي له محضر في البوليس ان اشاره تليفونيه انهار العقار رقم كذا. بينزل النيابه لجنه، تشكيل لجنه من الحي للمعاينه، اللجنه بتنزل تعاين، عقبال ما تيجي اللجنه تطلع تقريرها يكون اللي اتدفنوا دول الذكرى السنويه بتاعتهم طلعت. هي دي ما انا بقول لحضرتك. صحيح. علشان نبقى فاعلين يبقى في لابد وان يكون هناك اجراءات حاسمه. الاجراءات دي تكفل ان المخطئ يعاقب في التو واللحظه علشان ما تبردش نار الناس اللي هي بعد. انا بقول لك هاخد عقوبه قتل خطا زي سواق التاكسي وسواق القطر بس خطأ. وده اللي احنا بنقول عليه. ولكن بقى هنا اذا ما حققت اللجنه اللي بتطلع من مجلس المدينه، اللجنه اللي بتطلع من الحي، مش هيثبتوا ان هم اللي اخطاوا ولا هيتكلموا ان هم اللي اخطاوا. ولكن احنا عندنا لازم النسق الاداري اللي موجود في جمهوريه مصر العربيه في اللامركزيه اللي احنا بنقول عليها ان احنا في النظام كله عايز يتغير، الدنيا كلها عايزه تتغير. مش هنغير كل حاجه. نعمل ايه طيب؟ يعني مش هنغير كل حاجه. يبقى بدايه نداء لكل الساده المحافظين، كل المباني التي تمت انشائها في خلال فتره الثوره وبدون ترخيص بقت عينك بقى امر واقع، امر واقع مش هنهرب منه. نعم. ومحاوله معالجه المخالفات المباني. اتفضل استاذ اشرف. انا عاوز اقول بس حضرتك ايه دور القانون في النهايه؟ انا عاوز اقول انه هي اولا انا ارفض انه تحويل الامر الى مناحه. اتفضل. يعني من يمتلك حلم كبير ويمتلك شعب عظيم زي الشعب المصري، الشعب اللي في اسيوط لما حصل القطر وقف وقال نكمل، اهل البدرشين وقفوا وقالوا نكملوا. صحيح. انا عاوز اقول انه تحويل الامر الى مناحه واستغلال دماء المصريين في تصفيات سياسية ده أمر غير أخلاقي ولا يليق. أنا عاوز أقول إنه بعض أجهزة الإعلام وبعض وسائل الإعلام سواء فضائيات أو سواء جرائد اللي هي الآن بتنوح على الدم المصري هم بنفس الوجوه وبنفس الأشكال هم كانوا شركاء لنظام مبارك في تهديم هذا البلد وفي تجويع وفي إفلاس هذا البلد. 1 2 أنا عاوز أقول يا شعب مصر العظيم، إحنا قدامنا حلم كبير، نحن لن نسمح بأن يتحول هذا الحلم إلى كابوس. هذا الحلم إحنا متمسكين به. أول يوم رئيس الجمهورية في أول زيارة خارجية له للصين كان الكلام بنشوف خبرات الصين في القطارات فائقة السرعة، أوصل لسينا في ساعة أو أوصل اسكندرية في 40 عايزين ده في مصر يا أستاذ أشرف. أنا عاوز أقول إنه بعض السريعة دي طبعا لا أنا عاوز أقول إنه أحلامنا إحنا أحلامنا كبيرة قوي. إحنا اتقدم في موضوع القطار فائق السرعة ده، ولذلك أنا بقول لا
المنظومه بالكامل لازم تتغير، لازم تتغير. انا عاوز اقول احنا احلامنا كبيره قوي، لازم نتمسك بهذا الحلم حتى النهايه، لا نسمح لاحد ان يتاجر على دمنا. انا عاوز اقول ان الكلام ده نتاج مزارع فساد لا زالت حتى الان تنتج، علينا ان نسرع فيه. مطلوب ايه عشان مزارع الفساد دي؟ لابد يعني علينا ان احنا نسرع في تاسيس دوله القانون. القانون هيقوم بدوره لكن مش لوحده، الحكومة الآن القائمة تقوم بدورها لكن مش لوحدها. على الشعب المصري أن يأخذ بزمام المبادرة، على أجهزة الإعلام الشريفة، على أجهزة الإعلام اللي بتحترم شعبها، على أجهزة الإعلام القديمة اللي عاوزة تبيض صفحتها، عليها أن تخاطب الشعب المصري خطاب جديد. نحكي للشعب المصري عن حلم كبير قوي، فأقول له عمرك غالي جدا، استنى شوية، عمرك غالي جدا، اصبر، بلاش نقول مزيد من المرتبات، نحن نستطيع بفضل الله في فترة وجيزة أن نعبر هذه الأزمة بالسلام إن شاء الله. عايز أقول إنه للأسف إنه الكوارث بتصحصح فينا النعرة الوطنية وبتخلينا نشتغل أفضل. كنا نتمنى إن إحنا نشتغل أفضل بدون كوارث، وإن شاء الله هنشتغل أفضل في الفترة القادمة. بشكر ضيفي الكريمين الدكتور سعيد مدن أستاذ القانون الجنائي كلية الحقوق جامعة القاهرة، شكرا جزيلا، والأستاذ أشرف الشربيني عضو أمانة التثقيف السياسي بحزب الحرية والعدالة، شكرا جزيلا. إن شاء الله مصر بكرة أفضل بحضراتكم جميعا، وإلى اللقاء.